السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غاية ومهنيين وفرحانين نتوما وكاع العائلة تاعكم. كما راكم تشوفوا الشيرات، اليوم راح ندير لكم جولة بزاف شابه، ما نكذبش عليكم jamais صورت فيديو كيما هذا، surtout les modèles اللي راه دايرهم هذا البازار solde. على بالي بلي كاع راح يعجبوكم، سواء العرايس اللي راهم يجهزوا ولا اللي باغية تقلش روحها بدعية ولا تريكو، ولا بلا ما ننسى القش تاع الشتاء. الشيرات ما تامنوش عقلكم، تريكويات كاع les modèles، بيجامات، بينوارات، l'essentiel. كملوا الفيديو وراح تشوفوا معايا. اول حاجة اللي عجبتني و attirat ني هاد البدعيات بزاف شابين اللي راهم الفوقه 100 mille، وهاد البيجامات هادو تاع 3 pièces كيما راكم تشوفوا يديروا 180. هادو الشيرات في بعض المحلات كانوا يلحقوا حتى 300 الف. شوفوا كي دايرين، شوفوا شحال شابين. العرايس ولا وحده غادي تزيد في الشتاء ولا وباغيه تبان في هيئة شابه وكاع، ننصحك ببيجامه كيما هذه. عندكم الشيرات بزاف شابين، القطيفه تاعهم من هذيك اللي جاية ثقيلة وشابه، واكيد فيهم كاع les couleurs، اي لون بغيتيه تقدري تقولي لمول البازار راح يجيب لك اللون اللي كي باغيته. حتى هذوك البدعيات اللي راهم الفوقه ما شاء الله بزاف شابين. نروحوا لهادو، وكما تعرفوا هادو ضروريين في الشتاء، تريكويات هما. شوفوا الشيرات ما شاء الله كاع les couleurs، حرارة شابه. هادو 100 mille شيرات، بال col roulé ولا بلا col roulé، كيما تبغي نتيا ولا كيما تبغي بنتك. surtout اللي عندها بنتها تقرا في الجامعة ولا تقرا في ال lycée ولا راكم تعرفوا يحتاجوا كيما هكا تريكويات، و surtout الشيرات اللي تبعوا الموضة يبغوا التريكو كيما الخمار ولا كيما الصباط حاشاكم، ولا كم تعرفوا يبغوا يكاسوا les couleurs. ننصحكم بهذا التريكويات بزاف شابين، كانوا تاني يلحقوا حتى 150 على حساب la qualité تاعهم. هنا راه دايرهم 100,000 عندكم، وكاع les couleurs كيما قلت لكم عندكم يتكسلوا غاية standard، يلبسوا كاع les tailles. شوفوا وتاني الخدامات اللي راهم يخدموا يبغوا هكا يلبسوا تريكويات شابين وكاع في الشتاء، واكيد كما تعرفوا غلاء الاسعار وكاع، على بها راني نحاول مرة على مرة نجيب لكم بازارات ولا حوانيت ولا يديروا ال solde هكا باش نعاون خواتاتي. عندكم هذا تاني شباب. الحاجة اللي عجبتني الشيرات كاع les couleurs اللي تحوسي عليها راح تلقيها هنايا. شوفوا هذا لك حل تاني، حاولت اني نبين لكم كاع les couleurs تشوفوهم. شوفوا دوك تشوفوا معايا les capes وتامنوش عقلكم فيستات. كاين هاد الشوميز تاني، هادي تاع حرارة تاني شابه، يلبسوا تحتها فيزو ولا هادي راه دايرها 140 كيما راكم تشوفوا. انا عجبتني ما نكذبش عليكم، جاية شابه خفيفة وما من مقطنه هكا، والحرارة كي شغل بصح خفيفة. فيها هادوك les pierres زوج قطوطه ولا ما على باليش. ها ولا le prix normalement راني نيشان. وفيها هاد اللون الشيرات اللي عجبني و attirا ني، ما تامنوش عقلكم كي دايرة. شوفوا même ال dessin تاعهم يتبدل ماشي كاع كيف كيف. شوفوا عندكم الكحله ال dessin تاعها كي داير، وانتيا واختاري شوفي انتي شراكي باغية. عندكم السلل غير 50 30 40. هذا بازار اغا شيرات اللي همها الامر وباغيه تروح له، راه في ولاية سيدي بلعباس في الزنقة تاع موبيليس، راه en face الموبيليس تلقوه تما. هادو تاني الشيرات عندكم بزاف شابين، هادو كيما راكم تشوفوا الشيرات 50,000. كاين هذا 80,000 الشيرات، هبني هاد السروال 80,000 ما شاء الله بزاف شباب. يتكسل جاي standard تشوفوا كيما هكا بصح يلبس les tailles. وكاين منا تاني تاع ال cuir 50,000، هادو تاع سكاي normalement تاع سكاي كيما راكم تشوفوا تاني فيهم كاع les tailles. نروحوا للحاجة اللي هبلتني وخلتني بلا عقل، بيجامات كاع les tailles، سمينه رقيقه، عندكم كاع منا 100,000 وحدهم بلا سراوي صح. هنايا راهم مدخلين السروال في البيجامه، ومن كثرة غبائي قلت لها وحدهم ولا بالسراويل؟ قالت لي لا بالسراويل. ايا كي قعدت نفتش وكاع لقيتهم كبار وشابين، يعني اي وحده تبغي تلبس بيجامه واسعة وكاع راهم كاينين عندكم. شوفوا شحال دافيين وشابين اللي يبغوا يلبسوا بيجامات كما راكم تشوفوا، كاع الالوان، كاع الرسومات، surtout اللي يبغوا هكا حاجة cute وكاع راح تلقوها عندكم. ما نكذبش عليكم، هذه الجهة تاع البيجامات هبلتني، surtout كي راهم دايرينهم 100 mille. رفدي على روحك. الشيرات اللي راهم يجهزوا، مرحبا بكم الشيرات، روحوا للمحل هذا او البازار، راه داير اسعار ما تامنوش عقلكم. قعدوا معايا كملوا الفيديو غادي تدوخوا. اليوم صورت لكم العجب المعجب، ان شاء الله غير تستفادوا ويعجبكم الفيديو. صاي عندكم تاني منا، دوك نوري لكم تاني ال peignoir. غير الجهد، غير الجهد عندهم. هذيك 150 الفوقه، شوفوا ما شاء الله راه دايرين سطوره وسطوره. كاينه اللي جاية غليظة كيما هادو الرقاق منا دايرهم 100,000. عندكم هادي تاني ما شاء الله، تروحي تما تدوخي تنخلعي في les prix. انا عجبتني هاد القرانه هادي اللي يمنا جاية شابه. عندكم رسومات والدنيا، انا عجبتني كي يدفوا، surtout هادي تاني شابه. تاع ميكي ماوس. هادي تاني عندكم، دوك تشوفوا معايا الشيرات. عندكم هذه جاية simple شوية شابه، السروال تاعها جاي خضر، سروالها جاي خضر. عندكم من البنوارات تاني الشيرات يدفوا شابين. كاش وحده بيت زيد ولا راهي تجهز ولا نقولها غير روحي خبطي فيها peignoir ولا بيجاما ولا 160. العام اللي فات شريت peignoir زعما وضيقه، كون يجي عليا جاي صغير ما تامنوش عقلكم شعال 280. ندمت حياتي، كون شريت منا وصايب، بصح ما كانوش كاينين في الحق. هادو 160 جايين كبار صغار زعما على حساب انتي شراكي باغية. عندكم جايين مقطنين وشابين، كي نقربهم لكم شوفوا كي دايرين. surtout العرايس ننصحكم بهادو 160، ماهوش زايدين عليها دورو، كلشي مصولدينه الله يبارك. عندكو هذا شباب، هذا الخضر vrai شباب. عندكو هذا تاني، هذا جاي simple rose، تشري لها غير هادوك البليغة حاشاكم تجي معاه غاية. شوفوا تاني كاين منها مالا بيجامات وخد اخرين، هادو موديلات وخد اخرين. شوف وعندهم قش الصيف، هادو 180، هادو زعما premier choix كيما يقولوا. جاي هذاك الرسم تاعهم جاي خارج بالقطن. هادو 110، هادو 110 كيما راكم تشوفوا. 110,000 ها ولا ال prix. هذوك عندهم ال capuchon تاعهم. وتلقوا دايرين في السلال معلقين. تاني عندهم هادو تاع الحرارة عجبوني تاني منا normalement 120. عندكم جايين كبار. انا قسته هذا قسته وجا عليا غاية، قلت ان شاء الله كي نعاود نرجع نشري من عندهم بيجاما ونشري واحد من هذا. وها هما لا عندهم تاني من الفيستات كما راكم تشوفوا. ها هما لا هاد الفيستا شوفوا كي دايرة. وعندهم بزاف موديلات وخد اخرين. 100,000، 100,000 شيرات، ماشي 120، 100,000. المهم الشيرات لحقنا نهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم كان خفيف ظريف عليكم وعجبكم واستفاديتوا منه. تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.